احنا في الفيديو هنا هنعرف ازاي نحول ماسورة المية العادية، مواسير المية اللي هي بتاعة الصرف العادية، لشكل زي كده. ده الشكل بتاعنا اللي احنا هنبدأ بيه، ده الشكل اللي هننتهي ليه. هنتعلم في الفيديو ازاي نقدر نطلع بالشكل ده من ماسورة مية. ده ممكن تستخدمه كمشروع، ممكن تستخدمه كهدايا.